صاحبك راجل الجزء الثاني. بون بعد ما نجح الجزء الاول استثمروا في النجاح هذاك، بعد ما داروا سيت كوم زادوا داروا لنا الجزء الثاني من الفيلم. وبكل صراحه الفيدباك اللي شفتها في لي ريزو سوسيو الناس كامله تحكي عليه الله يبارك ويقول لك باللي فيلم مليح ويضحك. والحاجه اللي تعجبني انك كي تخدم فيلم بطابع كوميدي تناقش فيه مواضيع اجتماعيه وزيد دلو صبغه تجاريه وينجح، هذا الشيء يخلي الناس كامل تحترمك. نحكي على الناس اللي ما انتريسيه بصناعه الافلام. وانا ماذا بيا نشوف هذا الفيلم باش نعطيكم رايي. والله ما على بالي بصح لا ديستريبيسيون للجزائر كيفاش، ما على باليش وقتاش يجي وما على باليش وقتاش نتفرجوه. من اللي شاف الفيلم جماعه يعطينا رايه في التعليقات، على خاطر بكل صراحه انا ما كنتش عندي شك انه ينجح، على خاطر نفس ليكيب تكنيك تاع الجزء الاول هي تاع الجزء الثاني، من المخرج لكاتب السيناريو للممثلين. بون هم زادوا اضافوا عناصر جديده كممثلين، وبكل صراحه الممثلين اللي جابوهم جدد انا ما شفتهمش، دوك ما نقدرش نمد رايي فيهم، بصح عندي ثقه كبيره في المخرج وفي النظره تاعو، على خاطر شفت افلام تاعو من قبل ويخير ممثلين ملاح يلعبوا لي رول ويطيحوا عليهم. المهم ماذا بيا يدخل الفيلم للجزائر هكذا باش نقدر نتفرجوا ونعطيكم رايي. المهم نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. صاحبك راجل، بيس عليكم.